السلام عليكم الشيرات، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ الهام الوهرانيه. ان شاء الله يا ربي هاد la vidéo تلقاكم كاع في صحة جيدة. كي صبحتوا الشيرات؟ اصبحنا واصبح الملك لله. كي راكم دايرين وليداتكم فاميليا كاع بخير؟ الحمد لله، انا راني في نعمه والحمد لله. الشيرات كيما راكم تشوفوا اصبحنا مع اتاي انا وبنتي، هايا رانا نتاتاو بال croissant وال pain choco والكسرة toujours حاضره مع الدهان وال confiture. هايا كيما راكم تشوفوا الشيرات، هذا confiture تاع التشينا، يعجبني ال confiture تاع التشينا حامض، بصح هذا شوية كلي عيان ماشي كيما مداري نشريه. هذه هي الشيرات، الحمد لله، الله يجعلها نعمه ويحفظها من الزوال، الله يجعلها نعمه دايمه الشيرات ويحفظها من الزوال يا ربي يا ربي. هذه هي الشيرات كيما راكم تشوفوا، نتقهواو صباح الله ايا، ورانا قاعدين نهضروا en même temps نهضروا على هم الدنيا الشيرات. الواحد كاع ما يضيقهاش على روحه، غير بشوية بشوية وكل شيء يسلك وكل شيء كاع اللي كاتبه ربي نلحقوا له ان شاء الله، وما يكون غير خير الشيرات. بنادم كاع ما يضيقهاش على روحه، كيما اللي عندها وليداتها ها تاع قرايه ها مشاكل فيها ما كاش اللي راه مهني، مشاكل فيها الدنيا هذه بروحها ملي نحلو عينينا وحنا نعافروا فيها حتى la fin. donc الواحد ما يقعدش ما تضيقيهاش على روحك، ما غير بشوية بشوية كلشي يسلك بشوية وكلشي يفوت وكلشي يسلك. انا تعلمت من هذه الدنيا واحد الوقت تاني هكا كنت ندير في روحي ونقنط روحي على حاجة تاع والو، هي بصح البنادم يجيبها غير في صحته، اللهم غير بشوية. دروك مع الوقت والواحد كي يكبر يزيد كيما نقولوا l'expérience اللي يديها في هذه الدنيا، يفهم باللي هذه الدنيا غير هذه الدنيا كيما هاك، كيما نقولك بحلوها وبمرها الا نتقبلوها كيما دار لنا ربي، ونديروا الثقة في الله تعالى، واللي كاتبها لنا ربي ان شاء الله مليح. الواحد ما يقعدش يتقلق على حاجة تاع والو، يتقلق على حاجة تاع والو، سبحان الله. لا غير بشوية الشيرات، غير بشوية عليكم، خاطر كي تروح الصحة ما ينفعك حتى واحد، ما ينفع حتى حد، تنفعك غير صحيحتك وركبتك اللي راهي رافداتك. هذه هي الشيرات. لوليداتنا ربي يحفظهم وربي يسترهم وربي يكمل لهم، راهم متمنيين كاع ماذا بينا نشوفوا وليداتنا ناجحين، نشوفوهم في اعلى المراتب، نشوفوهم كاش اللي ما تبغيش وليداتها كاع خير من الناس، بصح شواله غير بشوية غير بشوية الشيرات، وربي نطلبوا ربي وربي ان شاء الله يسهل لنا ويسهل على وليداتنا ان شاء الله ويفرج عليهم ويفرحهم. هذه هي الشيرات. دروك خرجنا، راني انا وبنتي غير حدا الدار، رانا في toujours في مارافال. اخرجنا قلت لها روحي نخرجوا نشرو صوالح اللي خاصنا، كيما دروك راهي خاصتني تاع ال micro-ondes، ولا كي ندير حاجة surtout حاجة اللي فيها الدهان ولا عسل ولا هذا البلاع تاع ال micro-ondes اللي ديريه لداخل تغطي به الحية اللي كي باغية تحميها، ولا يطلق لي الزعط يتوسخ ال micro-ondes. هيا خرجنا شرينا هذا غير حدايا ماشي بعيد، و en même temps ضربوا دوره، قلت لها منا نفوتوا لل marché نشوفوا شا كاين، ندبروا على داك الفطور. هذه هي الشيرات، ها هو اللي فطورنا وجد. شوفوا الشيرات، درت الدولمه، شهيتكم في الجنة الشيرات، سمحوا لي. درت الدولمه درتها بالبطاطا، مرقه بطاطا بالدولمه، دولمه تاع السردينه هذه. وسمحوا لي الشيرات ما درت لكمش الوصفة، بصح الا راكم باغينها غير قولوا لي في ال commentaire نحطها لكم. جات عندي ميمتي مسكينه، ها قعدنا نهضروا هضره تجيب هضره، ها هي ما صورتش. المهم ودروك هذه في الليل، هذه في الليل راحت ما عيت نشد فيها، قالت لك لا نروح ما جبتش دوايه، غدوه عندي ال rendez-vous تاع الطبيب، معليش ربي يشافيها ويحفظها ويبعد عليها البلا والمصايب. المهم هذه هي، رانا انا وبنتي ناكلو في les sandwichs. هذه عند إيلوسيا، هذه البلاصة سموها إيلوسيا، جاي في الطريق البي مارافال، يدير les sandwichs شابين، les pizzas شابين، بلاصة نقية شيرات. كي تدخلي مع الكوزينة محلولة تشوفي كل شيء inox، كل شيء نقي. وكان نعيف ما نروحش زعما غير بلاصة اللي جات، تنشوف غاية الكوزينة ونضرب طله نيشان وكاع باش قلبي يريح في ديك البلاصة وناكل. هذا الساندويتش اللي داته بنتي تاع اللحم، وانا هذا اللي ديته libanais تاع ال poulet تاع الدجاج، ولا les boissons ديت انا موزايا citron. كم عارفين الشيرات نقصوا السكر مع l'âge، الواحد ينقص السكر، ينقص الملح. وهذه ماشي تاعي، غير راني نوري لكم. هذا fondant au chocolat، هذا تاع بنتي dessert. هذه هي. ومن تما درنا ثاني، زدنا درنا programme في ثاني، بانت لنا على cornet la crème. قلت لها يا رواحي نروحوا لل chou potoise. هنا مازلنا رانا نهضروا، رانا خارجين من مارافال. شيرات اللي راكم في الخارج ومن دا شحال ما شفتوش بلادكم، وهرانيات بنات مارافال، هاي راني ضربت لكم دوره باش تشوفوا. ان شاء الله ربي يجيبكم بخير وعلى خير وتتلاقاو باهلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. المهم دروك رانا داخلين شوبو، هذه هي، بغينا ناكلو cornet la crème، وك مازال شوية البرد بصح جا في خاطرنا معليش. المهم هذه هي، دروك رانا داخلين l'avenue de Choupot. هذه هي الشيرات. بغيت نقول لكم الشيرات الله يحفظكم الشيرات ويكمل لكم ما راكم متمنيين. شوية القناة راهي طايحة. شوفوا الشيرات كي راني ندير les routines شوية زعما شوية، بصح الوصفات ما فهمتش، ما راش فيهم كاع والو المشاهدة. صاي وقيلا كرهتو من الطياب الشيرات، ça y est ديغوتيتو من الطياب، ça y est ما راكمش تبغوا تشوفوه، ما نعرفت. قولوا لي الشيرات الا كاش وصفه تبغوا نديرها لكم ولا قولوا لي، خاطر vraiment المشاهدة تاع الوصفات نجمو تقولوا ما كاش كاع، سما كاع ما كاش كاع، ما راكمش تدخلوا تشوفوا الوصفات. ايوا هذه هي، معليش الشيرات. المهم اللي راكم تدخلوا عندي الشيرات الدعموا الدعموا نطلعوا القناة، راهي الدعوة ميته. المهم غادي نشوفوا الشيرات شنو نولوا نديروا كل فيديو، نديروا dédicace لوحده من المشتركات اللي راهم يدعموني ويدعموا القناة. اليوم نشكر اختي رشيده تاع وهران، نقولها رشيده ربي يخليك وربي يفرحك على الدعم وربي يفرحك بوليداتك ان شاء الله، تكون في ميزان حسناتك. bisous من عندي رشيده تاع وهران. المهم هذه هي الشيرات، دروك رانا قريب نوصلوا la crèmerie، رانا في l'avenue Choupot. الليل راهي دروك هكا 9، راهي 9 du soir، 9 تاع الليل. هذه هي كما راكم تشوفوا. voilà هذه هي. وك والله العظيم الا الشيرات زعما فيه التعب، والله لا فيه التعب هذا التصوير وكاع، بصح معليش ماشي خسارة في خواتاتي، معليش. ولا تبغوا زعما بلاصة نروح نصور لكم فيها وصفه ولا ما كاش مشكل، غير قولوا لي في les commentaires، وكيما نقولوا ما كاش مشكل الشيرات، ما كاش مشكل. هذه هي. ايوا رانا وصلنا دروك normalement، ça y est رانا وصلنا انا قريب نوصلوا la crèmerie. وك عندهم la crème شباب، la crème شباب من بكري Choupot، surtout هذه تاع شوبو هي الاولى، ودروك راهم في العقيد تاني. هذه هي. وحلو هنا تاني تاع les gaufres، les crêpes، راكم عارفين. هاي اللي اختكم تضرب في ال cornet تاع la crème vanille fraise، وهذا تاع بنتي choco vanille. هذه هي. هاي اللي بنتي راهي تصور لكم. وك عندهم la crème علامة زعما Choupotoise لا يعلى عليها في la crème. هذه هي الشيرات. المهم وهادو les gaufres جابتهم بنتي للدار. هاي الشيرات. مع السلامة، نتلاقاو في فيديو مقبل. هيا بالسلامة خواتاتي.